وأخيرا وافقت الفيفا على استخدام هذه التكنولوجيا الجديدة والتي ستغير كرة القدم. خلال العقد الماضي شهدنا قفزة هائلة في التكنولوجيا المتعلقة بكرة القدم، وخصوصا في التقنيات المساعدة للحكام، ولكن المعلومات التي يحتاجها الفريق أكثر هي البيانات والإحصائيات الدقيقة عن اللاعبين في التدريب وأثناء المباريات الرسمية. لذلك كنا نشاهد هذه السترات المزودة بجهاز الجي بي اس، ولكنه يقدم إحصائيات جد محدودة عن اللاعب، بينما هذا الجهاز الجديد مزود بتقنية الذكاء الاصطناعي، فهو يقيس بيانات اللاعب بمعدل 1000 مرة في الثانية، ويعطي الإحصائيات العادية التي تعطيها سترة الجي بي اس مثل السرعة القصوى والمسافة المقطوعة، ولكنه يوفر أيضا معلومات حول عدد اللمسات ومنطقة القدم التي يستخدمها اللاعب، والوقت الذي يستغرقه قبل أن يمرر الكرة، والسرعة التي يضرب بها الكرة. وقد كان يستخدم فقط في فرق الشباب والتدريب، ولكن الآن بعد أن وافق عليه الفيفا رسميا